اسمي مريم بن لادن، طبيبة أسنان. تخصصت في زراعة الأسنان. من أحب هواياتي هي سباحة المياه المفتوحة اللي حققت فيها إنجازات عالمية. من ضمنها سبحت نهر التايمز، كنت أول امرأة في التاريخ تقوم بهذا الإنجاز. الإنجاز الثاني هو سباحة القناة الإنجليزية، وكنت أول امرأة خليجية. ليش أنت بالنسبة لك كانت السباحة؟ ليش مو الركض أو السايكلينج أو أشياء ثانية؟ Because it was a dream. يعني كان حلم إن أسبح الإنجليش شانل، وبعدين وأنا صغيرة كنت يعني أسبح. أول رخصة أخذتها في حياتي حقت اللايف جارد، حقت الإنقاذ، كان عمري 10 سنين وبس. وأنا حسيت إني أنا السباحة والبحر كان شيء يعني قريب لي يعني. فهنا بعدين اتدربت. بس هو الأساس كيف دخلت إنه كان عندي حلم وأنا عمري 11 سنة إني أسبح القناة الإنجليزية. شو معنى القناة الإنجليزية؟ هذا تأثير الوالدة بصراحة. قرأت في جريدة مقالة إنه في واحدة عمرها 14 سنة عبرت القناة الإنجليزية، فكانت تقول لي ليش يا مريم ما تعمليها؟ ليش يعني دائما أنا في الرياضة ألعب تنس، أركب خيل، ليش مريم ما تحاولي تسبحي؟ وفضلت هذه الفكرة بس ما طبقتها. خلصت جامعة ودرست وتخصصت، بعدين رجعت لي هذه الفكرة إنه ليش ما أسبح القناة الإنجليزية وبس. وبعدين هنا بدأ المشوار. طبعاً التدريبات، في كتير أشياء تغيرت في حياتي بس عشان أحقق إنجاز اللي هو العبور حق القناة. شنو كان التجهيز للعبور؟ أنا شفت كان سويتي فيلم وثائقي وايد حلو، بس أبي أسمع منك أنتي. طبعاً في كتير أشياء كنت لازم أغيرها وكنت لازم أضحي عشانها. من الأشياء اللي كنت لازم أغيرها إنه القناة الإنجليزية والتمز كانت درجة حرارتهم جداً منخفضة. فالشيء الوحيد اللي كان يقدر يحميني ويحمي جسمي إني أقدر أسبح لمسافات أطول، إني كنت لازم يزيد وزني، لازم يكون عندي فات، دهن، إنه يمنع شيء اسمه هايبوثيرميا، يمنع انخفاض درجة حرارة الجسم عشان أقدر أستمر في سباحة مسافات طويلة. فهذا الشيء كان حلو، وفي نفس الوقت كان يعني إنه كيف راح أرجع تاني أضعف. هنا المأساة. بس فكان لازم يزيد وزني من 20 ل 30 كيلو. الشيء الثاني اللي كنت لازم أسويه، ما كنت أشوف أي برامج وثائقية عن البحر، أي شيء له علاقة عن المياه ولا البحر ولا السباحة ما أشوفها، عشان ما أقعد أتخيل وأنا بسبح. بالذات لما تسبحي فترات طويلة وساعات طويلة أنت لوحدك، فتدخلي مع تفكير مع نفسك، تفضلي تفكري، تفضلي تتخيلي أشياء، تطلع أشياء كده. فبس هذه أهم الأشياء طبعاً. شنو صعوبة شنو اللي يفرق السباحة بالمياه المفتوحة عن السباحة اللي هي بالبول؟ أنا بعمل شيء اسمه endurance swimming، اللي هو سباحة مسافات طويلة في مياه مفتوحة. ما تقدري تتحكمي بالجو، ما تقدري تتحكمي بأي شيء حوالينك، لازم تستسلمي استسلام تام، ما تعرفي إيش تحتك. يعتمد السباحة على الجو، كيف سرعة الرياح، كيف درجة الحرارة، درجة حرارة البحر، التيارات، كل شيء. هذه عوامل كثير لازم أدرسها قبل أي تحدي أعمله. فهذا كان يعني برضو هذا بالنسبة لي من الأشياء الصعبة، إنك تكوني أنت متدربة وجاهزة 1 2 3 تدريب، تستني إنك تسبحي هذه المنطقة
تستني أسبوع الثاني الثالث يكنسلوا كل شيء. ليش؟ عشان الجو. فترجعي تستمري تتدربي مرة واثنين إلين ما الجو يتحسن، وممكن ما يزبط. يعني أنا في سباحة في بالي دحين لي بتدرب عليها 5 سنين، جهزت أبغى أسبح، اتكنسلت عشان الجو. بعد 4 سنين بعدها جاء كورونا، بعد الكورونا فضلت أتدرب. دحين 4 سنين أنا أبغى أسبح هذه السباحة، وإلين دحين ماني قادرة عشان الجو. شنو من أهم الصفات اللي كنتي لازم تتعلمينها على أساس أنك تقدرين تسبحين الإندورنس، السباحة الطويلة؟ طبعاً أهم شيء الالتزام والإصرار. وإذا أنت تبغي تسوي أي شيء في حياتك ما تقدري تسويهم بدون الإصرار أنك أنت تبغي تعملي هذا الشيء، حتى لو شيء صعب. يعني ترى ما في شيء، أنا يعني دائما أقول ترى ما في شيء اسمه مستحيل طالما في إصرار وفي the will أنك أنت تبغي تعملي هذا الشيء. وإذا أنت تبغيه من جوا، يعني فعلا أنت تبغي هذا الشيء، for sure راح توصلي له for sure. ممكن الحين يعني واحدة تسمع تقول عادي مريم أنت ما عندك أبناء لازم تجابلينهم، فأنت فاضية ممكن تسوين هالشيء، تخصصين هالوقت. لكن كواحدة مشغولة مع أبناء وعمل وكل هالأمور إحنا ما نقدر. أنا طبيبة أسنان، أشتغل في عيادة وعندي يعني كارير، بس في نفس الوقت أقدر أقسم وقتي. بس برضو صح ما عندي أطفال، بس عندي أهلي، يعني مشغولة. بس أنا أشوف هو بصراحة الفكرة إنك كيف تنظمي وقتك. أنا مثلاً أسافر صح عشان أسبح، أرجع أشتغل كده يعني. فتنظيم الوقت عامل مرة مهم. وبعدين لو أنت الشيء هذا تبغيه راح تلاقي له وقت، وراح تعمل المستحيل عشان توصلي له. الأشياء اللي أنت تكلمتي عنها مثل التقدير، الوقت حق كل شغلة أنت تبين تسوينها، التحمل، الصبر في التدريب، ساعات الإحباط، شلون قدرتي تاخذين هذه السلوكيات في عملك وحياتك الشخصية؟ أنا صراحة ماني من النوع اللي patient. يعني إيش patient بالعربي؟ صبورة. السباحة مرة علمتني كيف أكون صبورة، إني لازم أقعد أستنى الجو يتحسن، وأفضل أستنى. بعد 2 تدريب أستنى الجو يتحسن، ما تحسن خلاص اتلغى، كل اللي عملته في 2 اتلغى. أرجع لازم أعيد وأتدرب من أول وجديد، وأستنى الجو. بعض الأحيان يزبط، بعض الأحيان ما يزبط. يعني في كتير الناس دائما تشوف الإنجازات بس ما تشوف الداون سايد، السقوط، إنك تكوني أنت تحت يعني تحسي بخيبة أمل، أو يعني بعد هذا كله برضو ما صار. ترى هذا يعني شعور ما هو حلو. يعني تدخلي في يعني شوية يعني تزعلي يعني، بس كيف ترجعي تاني وتكملي عشان تبي توصلي. أنا أشوف هذا الشيء أنا تعلمته مرة كثير. يكون عندك مرونة، flexibility، في مو بس مرونة، إنك برضك تصري إنك تبغي تعملي. يعني حتى لو بعد 2 اتدربت وما صار، ما راح أزعل وأسيبه خلاص أنسى الموضوع. لا، أنا هذا الشيء أبغاه، هفضل أتدرب إلين لما أوصل. شنو الكلام اللي تقولينه حق نفسك، self talk، في هذه المواقف؟ شوفي، أنا بصراحة قدرت ألاقي ناس اللي تساعدني. يعني مثلاً بالسبورت مو بس عندي مدربة وتيم عشان الرياضة، لا، كمان عندي سبورت كونسلر، واحدة تقدر تقول لي إن الشيء اللي بسويه شيء يعني مو أي أحد يعمله. فصارت تقول لي مثلاً مريم تقسمي وقتك. مثلاً القناة الإنجليزية سبحتها في 11 ساعة 41 دقيقة continuously، متواصلة. ففي 11 ساعة كيف أنا أفكر مع نفسي
كل ساعتين مثلا يجيني فكرة، مثلا أفكر في شغلي، ساعتين اللي بعدها أفكر إيش أبغى أعمل، مثلا أشياء خير، اللي بعدها أفكر، أفضل طول الوقت لازم أشغل مخي إلين لما أخلص. بس أي تفكير سلبي أقدر أوقفه. كيف أوقفه؟ طبعا هذا مرة شيء صعب، لازم تتدربي عليه، زي ما أتدرب أنا بالسباحة، روحة ورجعة وروحة ورجعة بالسويمينج بول، حتى لازم أتعلم كيف أوقف أي شيء سلبي. مثلا لما مثلا أتألم إنه أنا بحط جسمي يعني في ضغط وفي بريشر، إني كيف جسمك ما يتحمل ترى يسبح 6 ساعات متواصلة، هذا كله ضغط، مو بس منتلي حتى فيزيكلي. بس هذا الألم اعتبريه زي كأنه صديق جاي يزورك فترة صغيرة وراح يروح، بس لازم تتأكدي إنه هذا الصديق اللي هو الألم راح يروح. ففضلت كده، كل ما أتألم، كل ما جسمي عورني، رقبتي، فأفكر إنه هذا شيء مؤقت وراح يروح إلى لما نخلص. جزء من تدريبي كنت لازم أسبح في الظلام، فهذا كان بالنسبة لي خوف صراحة، يعني أدخل في البحر ظلام، ما في شيء، ما في أنوار، ما في ولا شيء، يعني السماء والبحر لون واحد. هذا كان أخذني وقت إني أقدر أسبح في وضع زي كذا، يعني مو أسبح 6 ساعات في الظلام. بس اتدربتني إنه كيف أتخيل إنه ترى هذا ما في شيء يخوف، ما في شيء يخوف وعادي، إلين ما قدرت خلاص أتعود. قبل ما تدخلين في التدريب بالظلام وأساساً تاخذين السباحة هذه كتشالنج، مدربتك كانت لازم تعرف أن أنت عقلياً قوية. صح. لما قررت أني أبغى أسبح، فقعدت أدور على مدربين، مين ممكن يبدأ يساعدني. فالمهم فلقيت المدربة حقتي، فالمدربة قالت لي مريم أنا ما راح أقدر أدربك غير لما أشوف your mental toughness، قوة تحملك. قلت لها ليش؟ قالت لي هذا أول شرط لي. المهم فرحت على السويم كامب للإنديورنس، للسباحات المفتوحة. فالكامب كان عبارة عن 5 أيام، أول يوم تسبحي 2 ساعات، ثاني يوم 3 ساعات ورا بعض، ثالث يوم 5، رابع يوم 6، خامس يوم 2 ساعات. أنا من واحدة جاية من السعودية، صح أنا كنت يعني أسبح بس مش بهالعدد الساعات. المهم أول يوم عدى، ثاني يوم، ثالث يوم خلاص صرت أنهار بس أبكي. تقول لي مريم هذا this is your breaking point، أنا أبغى أشوف هل هتقدري تكملي ولا لا. المهم الحمد لله خلصت، كملت ال5 الأيام زي ما المفروض. المهم فقالت لي now I can take you as a swimmer. بس بعدين صرت أتدرب. طبعاً أنا ما كنت مستوعبة إنه فعلاً قد كده mentally you really have to be strong. يعني ما ينفع شوفي لو تدربتي وما عندك المنتل toughness you cannot make it. لو كان عندك المنتل toughness وما تدربتي you won't make it. You need to have both. بس الحمد لله في كان كثير ناس معايا تساعدني. وتكونين عندك كنترول على حتى عواطفك وانت قاعد تسبحين. اي طبعا. لأي زائر يمرك وانت قاعد تسبحين مثل دلافين. ايوه، في مره من التريننج كنت لازم اتدرب، كنت في دوفر في انجلند، فكنت لازم اسبح 6 ساعات في جو
جدا صعب، عشان هذا جزء من التدريب يعني. choppy sea, cloudy, winter, cold, very cold. المهم وأنا بأسبح فجأة ألاقي شيء يمر من تحتي مرة كذا بسرعة. طبعاً أنا هنا وقفت. بطول في المدربة، لازم يكون في بوت معايا جنبي، فبطول في المدربة يعني ما قالت لي، ما صفرت، قالت لي تعالي، ما شافوا بالجي بي اس if there is anything يعني أي شيء. فقالت لي مريم look. فلما انطليت لقيت 2 dolphins were jumping. بس طبعاً في هاللحظة قلبي وقف خلاص، ما صرت أفكر يعني، قلت خلاص يعني أنا راح أموت. بس الحمد لله. ليش مريم بن لادن قررت أنها تسبح الإنجليش شانل؟ هو حلم زي ما قلت في الأول إني أسبح الإنجليش شانل. بس وقتها، وقت السباحة حقتي والتدريب والإنجازات اللي حققتها الحمد لله، وقتها كان في الأزمة السورية واللاجئين السوريين وكيف كانوا بيغرقوا. قلت كل رقم قياسي أحققه أبغى أسلط الضوء على اللاجئين السوريين. فتعاملت معاهم على أساس كيف أقدر أساعد. فكوني الحمد كطبيبة أسنان قدرت أفتح أول عيادة أسنان في مخيم الأزرق. هو أول عيادة أسنان في هالمخيم، والحمد لله بيخدم كل اللاجئين الموجودين في هالمخيم وبس. ليش كان مهم بالنسبة لك أنك تسلطين ضوء عليهم؟ يعني في قضايا كثيرة. في قضايا كثيرة، بس هذاك الوقت كانت هي القضية الأكبر اللي كل أحد بيسمعها. وبعدين كمية الأطفال اللي بشوفهم بيغرقوا، الأطفال اللي بشوفهم بيموتوا، أنا بالنسبة لي صراحة كان أثر فيا مرة كتير. وبعدها قررتي تزورين اللاجئين في مخيمات؟ في المخيم بعد ما فتحت العيادة في مخيم الأزرق. طبعاً رحت وزرت اللاجئين الموجودين في مخيم الأزرق. 60% من الناس اللي عايشين في المخيم أطفال ونساء. فأنا بالنسبة لي يعني this is my dream goal، إني أبغى أساعد الأطفال في أنحاء العالم بغض النظر إيش الديانة حقتهم أو من فين جايين. أحس إحنا كواجبنا إنه نساعد الأطفال ونوجههم ونعلمهم. شنو كان شعورك لما كنتي بالمخيم؟ صراحة كان شعور غريب. كنت مبسوطة أني قدرت أحقق شيء أنا كنت أبغاه، وفي نفس الوقت كنت زعلانة من المأساة اللي بشوفها. أنت إنسانة تحبين تكونين مسيطرة على الوضع، لكن الوضع هناك كان ما حد يقدر يسيطر عليه. شنو كان شعورك ما أنت قادرة تسيطرين أو تغيرين الوضع هنا؟ حتى لو أنت ما تقدري تسيطري ولا تعملي الشيء اللي أنت تبغيه، أتليست القليل أحسن من ولا شيء. شنو كانت نقطة التحول بعد ما you made the record وسبحتي وخلصتي؟ حتى لو عندك كل شيء، في أشياء معينة ما تقدر تجيب لك هي غير نفسك، غير إنجازك، غير your achievement. Nothing will reward you as much as your achievement. حتى لو شيء يعني رقم قياسي، شيء أنت عملتيه بنفسك بمجهودك، أحلى شعور ممكن تعمليه لنفسك. شيء ما تقدري تشتريه. في حتى مجال المهنة اللي هو دخلت في الدنتستري أو طب الأسنان، هم في جزء من العطاء. فشلون توفقين بين وقتك للتريننج اللي قاعد تسوينه والمهنة؟ لا، زي ما قلت لك في الأول كنت لازم أنظم وقتي. لازم إني لو أبغى شيء معين زي ما قلت لك في الأول لازم أرتب وقتي. شلون تخصصين وقت
لك أنت غير الهواية والعمل عشان تحافظين على سعادتك؟ هذا السؤال مرة مهم. أنا أقول لك شيء، اللي يجيب لي سعادة عن جد إني أحب أساعد الناس بأي طريقة، سواء I inspired them with my story أو أساعدهم physically. أي شيء فيه مجهود إني أقدر أساعد فيه أي شخص موجود في العالم، حتى لو شخص واحد، هذا بالنسبة لي سعادتي. وشنو تضطرين تخلين عنه؟ أنت تحبينه، صعب تخلين عنه لكن لتحقيق الهدف. ايوه طبعا، عشان كنت لازم اسافر كثير، عشان تدريبي كنت لازم اسيب اهلي اول شيء، اسيب اهلي. تاني شيء كنت لازم احط، يعني I had to gain weight، لازم كنت ادخل. هذا بالنسبة لي كان اصعب شيء. يعني شنو أكلتي؟ كل شيء. والله everything. يعني هذا أنا أشوفه أصعب شيء، إنه ياخدك مجهود أكبر عشان تنزلي وزنك تاني. بس أكيد استمتعت في مرحلة كسب الوزن. أكيد. كل شيء بخاطرك. بس أنا استمتعت فيه كل ما أدخن، إني يعني راح أوصل فين أنا أبغى. أنا لازم أعمل كذا عشان عندي هدف، ما أخده أنا يعني راح شكلي. لا، الناس كانت تقول مثلا مريم تخنت، بس أنا هذا ما هو هدفي. أنا هدفي أنا أحط وزن عشان أوصل. ما أقول نمل، لكن شوي نيأس وما يعود في عندنا الدافع أن نكمل. لكن أنت قاعد تحكين عن مواقف اللي مثل ما قلتي العوامل هي اللي تحدد أقدر أطلع السباق ولا لا. شوفي، أنا أقول لك على قصة بالتمز ريفر السويم. كنت ثالث شخص في الهيستوري يسبح the length of the river Thames. بعد ثالث يوم من سباحة، كل يوم أسبح 6 ساعات، رابع يوم سبحت 7 ساعات ونص. anyways total 48 ساعة ونص، 58 ساعة ونص سباحة لمدة 10 أيام. أول يوم، ثاني يوم، ثالث يوم 6 ساعات 6 ساعات 6 ساعات. إيش تتوقعي؟ منهارة، جسمي تعبان، everything aches, mentally, physically I'm exhausted. رابع يوم أشوف لوحة مكتوبة من أنا فين واقفة إلين لندن فاضل لي 89 كيلو. قلت بعد 3 أيام كل يوم 6 ساعات لسه فاضل لي 89 كيلو؟ زي كأني ما سويت شيء. next day، اليوم اللي بعده، حصل لي nervous breakdown. mentally I was crying the whole way لمدة 7 ساعات ونص، بس أبكي. I felt، حسيت زي كأني أنا قدام حيطة وأبغى يا إما هرجع أو إما هطلع ورا الحيطة. عن جد honestly هذا شعوري كان. كل الكرو اللي في البوت قالوا خلاص مريم she won't come back، يعني خلاص that's it, this is the last day of the swim. طبعا في الدوكيومنتري راح تشوف كنت بأبكي طول الوقت. المهم خلص اليوم الرابع، actually كان الثالث، خلصت رجعت البيت. كل أحد خلاص start to pack، كل أحد بيلم خلاص هيمشوا. ما كانوا مستوعبين إن أنا ممكن راح أرجع. لما شافوني بأمشي داخل على البوت كله كذا وقف، بيقولوا لي راح تكملي؟ قلت لهم إيه راح أكمل. عن جد والله. وفعلا الحمد لله كملت وخلصت. طبعا بعد ما وصلت آخر نقطة اللي هي نقطة الوصول، صح أفتكر الألم، بس الألم
لو أنت استمريتي ودخلتي وخلصتي وتحديتي نفسك يعني خلاص زيك يقول لك لو أنت if you were walking through hell continue walking till you see the light on the other side. This exactly what happened to me. الحين شنو نصيحتك حق وحدة في خاطرها أنها تسوي أو تدخل أي endurance kind of sports أو حتى أهدافها مو شرط تكون بالرياضة لكن يبيلها endurance عشان توصلها؟ أول شيء أقول never give up عن جد. ما في شيء اسمه مستحيل زي ما قلت لك في الأول، ما في شيء اسمه مستحيل طالما في الإرادة والإصرار والاستمرار. كل أحد رح يقدر يوصل ترى مع الانضباط النفسي. نعم مع الانضباط النفسي discipline. أيوة، حتى لو أنت والله هذا الشيء أنا دائما أقوله، إذا أنت تبغي شيء رح توصلي له، هتلاقي الوقت، هتلاقي هتغيري حياتك، هتغيري جدولك كله عشان توصلي الهدف. أستغرب لأن إحنا يعني ممكن نقول منطقة إحنا البنات شوي مدلعين، فإن ندخل في رياضة اللي أضطر إني مثل ما قلتي ما حد راح يساعدك، أنت بالماي بروحك، فإن تقنعين نفسك إنك تكونين في تكونين مو مرتاحة uncomfortable بس تكملين. وإحنا حياتنا كلها we're comfortable ومرتاحين، ليش أدني أحد نفسي؟ تعرفي في كل مكان أروح، وكنت أروح كثير السويمينج كامب هنا وهنا وهنا وأتدرب في كثير أماكن، فأول ما يشوفوني ويقولوا يسألوني من فين، أقول لهم من السعودية، يستغربوا وكيف يعني عربية وكمان سعودية بتتدربي وبتسبحي وبشيل أشياء أيوة يعني شيء هذا أنا أبغاه، ليش يعني ليش ما أقدر أحققه يعني؟ تحسين إنك حققتي أهدافك كلها؟ لا وترى على فكرة كل ما تخلصي شيء، هذا يعني المعلومة، كل ما تخلصي إنجاز تبغي اللي بعده. تعرفي ليه؟ عشان شعور السعادة اللي يجيكي من نفسك من اجتهادك ما حد راح يقدر يعطيك إياه، فتبغي أكثر وتبغي أكثر وتبغي أكثر. فالاجتهاد، المتعة بالاجتهاد أكثر من الوصول للهدف؟ شوفي ترى بعد ما توصلي للهدف هو اجتهاد، طول الطريق اجتهاد، بس لما توصلي للهدف هذه المتعة ما حد يقدر يعطيك إياها غير نفسك، فهتفضلي تدوري على شيء تاني لما توصلي، وتدوري على في أي مجال سواء رياضي، عملي، بزنس، anything. شنو هو الهدف القادم؟ I cannot share. I can't share. إذا رجعنا حق مريم يوم عمرها 11 سنة، كانت قاعدة مع والدتها تقول لها ليش ما تسوين هالشيء؟ شو تقولين لها؟ Very good question. ترى وأنا عمري 11 سنة كان عندي حلمين، إن أكون طبيبة وإن أسبح القناة الإنجليزية. الحمد لله قدرت أكون طبيبة أسنان وسبحت القناة الإنجليزية، بس هذا ما هو كافي. يعني الهدف هذا اللي أنا كنت بأحلم فيه صار بعده أهداف أكبر وأكثر وأعمق، فكل ما تحققي شيء هتشوفي الصورة تكبر عندك وتبغي تسوي شيء أكبر. فهذا اللي بتقولين لها إياه؟ You have a long way to go. شنو أصعب درس تعلمتيه؟ To surrender، تستسلمي استسلام تام كامل. بس لما أكون جوا الموية لازم أكون مستسلمة، استسلام تام، ما في إيش رح يصير ما أعرف، خلاص بس هو ستروك باي ستروك ورح يوصلني فين الهدف حقي. بس طول الرحلة هذه لازم أنا أكون مستسلمة، إيش رح يحصل أنا متحملة ومتقبلة. For a dream. And there are many dreams to come. Many dreams to come. أنا بفارغ الصبر ناطرة أشوف شنو هذه الدريمز. إن شاء الله. مريم شكراً حضورك اليوم معنا. فعلاً أنا
girl crush قلت لك. Thank you so much for having me. Absolutely.